فكرة الشاعر يسابقها سببها، تتضح للناس لم انه كتبها في وطن ولا معازيبنا شاوس، حزة الواجب يسهل لك صعبها. وانا في الواجب حضرت ولا تعذر، العذر مرفوض في حزة وجبها، شرفوا قبلي فطاحلت القصايد من مشاهير الشعر لنحتسبها، وابدعوا في مسرح الشعر الموقر، ثم جاء دوري على صالية لهبها، جيت متشوق وعيني للجميلة واخطب اللي عايفة كل من خطبها. جيت متشوق وعيني للجميلة اخطب اللي عايفة كل من خطبها، مهرها من سندس غالي مسامة، مع جواهر غالية فاقت ذهبها، تنهدى في ليلة عن ألف ليلة، للإمارات الأبية ننتخبها، البلاد اللي تذري في ذراها، من شكا من ضيقة أيامها نشبها، ومن تعزوة بالفلاح وانتخابها، قامت الدولة شيوخا مع شعبها. البلاد اللي تذرى في ذراها، من شكا من ضيقة أيامها نشبها، ومن تعزوة بالفلاح وانتخابه، قامت الدولة شيوخ مع شعبها. لليمن لبت إمارات العروبة، بأمر أبو سلطان يحرب من حربها، العروبة تدهر في حر دمه، والمواقف تنتخي بها في كربها، وقادها بو خالد ولبى نداها، بالتحالف مع أهل العوجة نصبها. لليمن لبت إمارات العروبة، بأمر بو سلطان يحرب من حربها، العروبة تدهر في حر دمه، والمواقف تنتخي به في كربها، قادها أبو خالد ولبى نداها، بالتحالف مع أهل العوجة نصبها. اليمن لا ما يهان ولا ينجس، والعرب لا ما تتخلى عن عربها، ولد زايد مع ولد سلمان عيوا ووقفوا للحوثي اللي ما ذهبها، من المجوسي يبغي الثيبة وفلس، المجوس نجوس تلعب في ذنبها، يا أبو خالد يا ذخر من يعتزي بك، اكحل عيون العدا واحرق هدبها واحتزم. يا أبو خالد يا ذخر من يعتزي بك، اكحل عيون العدا واحرق هدبها واحتزم، بأخوان شمه في المواقف لي على الخط الأمامي مكتسبها، نقبلوا على ساحة الهيجة بواسل، أشعلوها نار وعداهم حطبها، وشهدانا سجلوا تاريخ حافل في الشجاعة والولاء، حز طلبها والشهيد اللي سبقنا بالشهادة حن وراه بوثبته اللي وثبها، فامر أبو خالد صميدعنا أسدنا لانتهض، قمنا نبشره بشبابها، قبلنا أهلنا مع أبوه وجدوده سطروا معنا الولاء بسطر كتبها، في ولانا لما في ولانا نعطي دروس تدرس للشعوب اللي تبين من قلبها، واعرف ان السيل مجراه مجره والشعايب منه تتشعب شعبها، شعب واحد كلنا والبيت واحد، محتمين السيف لبلاده وحدبها، واللعوب الكاعب اللي في الخداير حزة الميقاف نطرم من طربها. شعب واحد كلنا والبيت واحد، محتمين السيف لبلاده وحدبها، واللعوب الكاعب اللي في الخداير حزة الميقافة نطرب من طربها، لأجل أبو خالد وأمره وامتثاله ما نحسب حساب الأيام ورتبها، شيخنا ليحسب العالم حسابه، راحته للصف الإسلامي وهبها، من سعى للسلم يلقى السلم عنده ويسمح الزلة ومنهم ارتكبها، وعين أبو خالد على شعبه وربعه، يحشم الجيرة ويحشم محتسبها، خذ وصاته من أبوه ومن خليفه، وهو حصان انطمرته ما حد انقربها، ينقل الحمل الثقيل ويرتكيله، ولا شكا كثر الحمول ولا تعبها، يعن ربي يحفظه ويحافظ داره، البلاد اللي تكرم مغتربها، ودي أطول وعبر عن شعوري وانثر الأشعار في مسرح أدبها، لكن الوقت المحدد ما نطوفه، شاطي الراحة تواقيته حسبها، من جديدي أبغي أسري قصيدي
واسري بغدر الليالة ولا اجتنبها واقطع البيدة وادور في خلاها والفرس في الميدة راهية مهذبها الرهو حد وصله وحد دونه حد يسبح في البحور وفي غبابها وحد من الشعار يشعب في ذلوله لين قد عرقوبها بين كعبها في سماريها بقطع البيدة ودوي في خلاها والفرس في الميد راهي مهذبها والرهو حد وصله وحد دونه وحد يسبح في البحور وفي غبابها وحد من الشعار يشعب في ذلوله لين قد عرقوبها بين كعبها في سماريها حفاها قد تبين حتى ممشاها على الراكب غلبها ولا هي بناقة سيوف ولا مزاين وانحلبها ما تدرك من حلبها الله تسلمون